الناس هادو اللي هما في غنى عن حنا اللي محدا واحد الصورة اللي مزيانه، وما يسعنا الا نشكرهم الشكر الجزيل، والله تعالى هو اللي غادي يخلصهم على هادشي اللي كيديروا على ودنا حنا كحرفيين. ونرجعوا للنقطة اللي تكلم فيها السي فريد، الله يجزيكم بخير، كلنا كنتعلموا من بعضياتنا، وراه كان اللي كان في 30% وطلع ل 100% بفضل المدرسة وبفضل هاد الناس هادو اللي كيجمعونا في اللقاءات. هذا راه ماشي اللقاء الاول ولا الثاني ولا الثالث. الناس ديال مورتيكولا والله الا حاطيننا فوق راسهم. السي دريس ديال جيتمات نتمناو من الله تعالى يطرح ليه البركة في الرزق ويسر ليه ان شاء الله في المشروع ديالو، ونشوفوه في مدن اخرين، لحقاش كيستاهل. هذا واحد الانسان اللي قدوة لنا كاملين، اللي وصل شي نتيجة وحقق شي هدف يشاركوا مع خوتو ويوصل المعلومة، واللي عنده شي تجارة نتمنوا من الله لا يوفقوا فيها. ونرجعوا للنقطة اللي قال السي فريد ديال الحرفي المؤهل. الله يجزيكم بخير الاخوان، الله يرحم الوالدين. ما كنهضرش على هاد الناس اللي هنا اللي انا تراب رجليهم، الله يجزيكم بخير، راه كلنا معلمين، انما كاينين اخطاء ديال بعض الحرفيين، ما غاديش نقول ما غادي، واحد النسبة قليله ديال الحرفيين، الناس ما تتبغيش تبحث، الناس كيسهروا باش يعطيونا واحد ال produit اللي في المستوى وكنشهدوا به قدام الله تعالى، ما كنافقوا ما كنجاملوا، produit اللي في المستوى، كنهضروا مع ال client وجهنا احمر، كنطبقوه، كتصدق لنا التجربة اللي كنديروا قدام ال client كتصدق لنا وكيبقى راسنا مرفوع. الله يجزيكم بخير الاخوان. هذا المشكل اللي هضر عليه السي فريد ديال la piscine راه مطروح بزاف. علاش الناس ما تتقلبش على المعلومة، والناس ما باغاش توصل للمعلومة اللي هي سليمة؟ الناس كتجتهد من كتجتهد في الخاوي، يعني الا بغيتي تجتهد في هذا ال produit هذا. راه عندنا واحد الارقام ديال المورتيكول، اي واحد عيطتي عليه، سي عزيز، سي يونس، سي فريد، اللي عيطتي عليه غيجاوبك وغيعطيك المعلومة، وإلا اقتضى الامر يجيو عندك لل chantier، والله العلي العظيم تيجيو عندك لل chantier. عندك مشكل مع ال client راه يجيو. الله يجزيكم بخير، حنا راه ولينا عائلة. هزيتي التليفون عيطتي على واحد من الناس ديال المورتيكول بحال الا هزيتي التليفون عيطتي على واحد من خوتك في الدار عندكم، او لا عيطتي على الوالد ديالك ولا على واحد من عائلتك، يعني بلا احراج بلا والو. الانسان اللي ما عارفش يعيط ويتعلم. حنا راه كلنا باقيين في المدرسة وكنتعلموا، راه ما كاينش شي واحد اللي وصل للقمه. المشكل ديال la piscine الاخوان راه مطروح، انا كنعاني منه في مراكش، راه كنظل نعاود في les piscines، وملي كتمشي عند ال client كتبغي غير تقنعو كيقول لك كلكم بحال بحال. علاش؟ واحد منا خسر الصورة. الله يجزيكم بخير، المعلومة موجودة، السلعة ولله الحمد موجودة. حنا كلنا بشر، اللي عطى عقلو شي حاجة غيتعلم ليها. نقلبوا على المعلومة، وما دمنا الله تعالى سخر لنا هاد الناس هادو، هاد الشباب اللي خدامين وكيسهروا ليل ونهار باش حنا ناخذوا المعلومة فابور. وبعض الخطرات كتاخذ المعلومة وكتاخذ معاها كادوات وتحفيزيه، والناس كيكبروا بك وكيحطوك فوق راسهم. خصنا نكونوا قد الكلمة ونكونوا قادرين على ال domaine ديالنا، كما الناس كيدفعونا حنا نجريو معاهم ان شاء الله الرحمن الرحيم. وكنعاود نقدم الشكر الجزيل للمورتيكول وجيت ماط والاخوة اللي تكبدوا عناء السفر وجاو باش نتجمعوا في هذا اللقاء، وكان كاع اللي ساهم في هذا اللقاء هذا من قريب او من بعيد. وكنقدم الشكر الجزيل للسي فريد اللي عطاني الكلمة باش نهضر مع خوتي. الهاتف ديالنا راه مفتوح، راه البارح حتى ل 11 الليل وكنجاوبوا الاخوان ونناقشوا مع الاخوان، راه ما عندناش غرام ديال المشكل. الهم الوحيد ديالنا ماشي يخدم بال produit، وانما غير نخرجوه من الورطة اللي طيح فيها ولا المشكل اللي وقع فيه. راه الناس كتخدم كيف ما كنقولوا وكيوقع لهم مشاكل في الخدمة، مشاكل في الخدمة. المشكل ديال la piscine صعيب شي شوية، ولكن غادي ان شاء الله اليوم وغدا، اليوم غدا غتولي عادة عند الناس ويتجاوزوا هذا المشكل هذا ويفوتوا ان شاء الله بحول الله. وحنا كنقول لكم راه حنا دائما التواصل معكم، فوقت ما احتاجيتونا عيطوا لنا، حنا دائما التليفون مفتوح. عيطوا عليا هاد العبد المذنب بحالي بحالكم، ولا السي عبد العزيز ولا السي يونس ولا السي مبارك. بعد ساعات هاد الاخوان كيكونوا مبرزطين، ولكن غالبا انا اللي كنوب على هاد الاخوان كاملين وكنجاوب، ونقدر نوصل حتى لل chantier، ماشي مشكل، كنوصل حتى لل chantier عند الناس وكنوقف معاهم ونشرح لهم ونوضح لهم الامور ونقدر نخدم معاه. انا كنقول لك ما عنديش كرام المشكل بحكم الحرفة او الحريفي، كنبغي نفك خويا. شحال من مرة كيوقعوا لنا عندنا مشاكل وكنبغوا نخرجوا من هذه المشاكل، كنبغوا اللي يساعدنا. حنا دائما مع خوتنا وكنساعدوا خوتنا الحريفيه تبارك الله عليهم. سي صالح العمري خذ الكلمة. سي صالح العمري الله يجازيك بخير. سي طارق العمري وسي صالح، سي صلاح شكون اللي كان دار رايدو؟ انت اللي دار رايدك سي طارق، هو اللي ضربته الرخامه وضربته الليمون، هو يتكلم وقلنا المشاكل ديالو وال protection والمشكل علاش وقع لك اخويا وتكلم. ها طارق سكم هو عرفنا براسو، انا ما عرفتوش يعرفني دابا. مرحبا يعرفني، تفضل سي طارق. انا مخاصم مع عادل، ولكن سي طارق غادي يفرق بيني وبينه. السلام عليكم، تحية للاخوان جميعا، تحية للشركة جيتما، تحية للشركة مورتيكول على هذا الحضور اللي جمعونا فيه. normal ان هذا الحضور الحريفي نحتاجو بزاف، لانه علاش محتاج انا المعلومة توصلو، والطريقة باش توصل المعلومة هو هذا المجمع، لاننا تنعرفوا الشركة اكثر والمعلومات اكثر. وتنشكر السي فريد والسي تبع معنا والسي فريد تبع معنا، ياك كنتو تعرف علينا. معكم طارق السكوم، احد اعضاء جمعية الدار البيضاء الكبرى وعضو الاكاديمية الوطنية للحرفيين الزليج والرخام. هذه الاكاديمية ولا هذه الجمعية تاسست على هدف واحد واللي هو بزاف، ومن هذه المشاكل اللي تيدوي على السي فريد ديال la piscine. تحية كذلك لواحد العنصر اللي ما جاش مع الاخوان المكوني، فين خليتوه؟ سي منصف تنوصل ولا تيقلب على المعلومة فين ما كان تيمشي تيقلب عليها. لهذا انا تنشكر اكثر الشركة ديال مورتيكول لانها تتوقف مع الحريفي بزاف. خلاص جيت مايسرا ما ندويش عليها، راه الشركة هي غنية عن التعريف. تنشكر السيد الرئيس ديال جمعية الدار البيضاء اللي مخاصم معاه. تنشكرو علاش؟ لانه الفكرة اللي جات على التاسيس ديال هذه الجمعية، لان كما قلت لكم الجمعيات normal خاصنا نطرقوا لهم بزاف ونأسسوهم في المغرب، لان الحريفي ما يمكنش انه يتكون بلا ما تكون عنده شي جمعية. الجمعية نعطيك الصحة، ولكن لا داعي، دير شغلك. خذ راحتك، لا داعي، خذ راحتك. غير هي نختصر لكم الكلام. انا تنشكر مجددا شركة مورتيكول وشركه جيت مات على هذا المحفل اللي نظموه لينا وقربونا الاخوان ديالنا الحريفيه وجمعونا معاهم وتعرفنا عليهم اكثر. تحياتي لكم وشكرا. معكم طارق السكو مجددا. شكرا سي طارق، شكرا الله يكثر خير. شكرا سي طارق. بسم الله. اعطيه السي بصافه، اعطيه كلشي غادي يقر كلشي غادي نقدم لكم واحد من الاطقم ديال مورتيكول، حتى هو ثقيل في الوزن، ماشي الوزن ديال الجسم ديالو. الناس ديالنا من الطاقم ديال مورتيكول تبارك الله على سي انس حربون. شكرا سي فريد. اسمحوا لي بعد الصوت شوية. كنشكروا الاخوان بعد الحريفيه اللي حضروا معنا اليوم. كنشكروا شركة جيت مات. معكم انس حربون ممثل الشركة ديال مورتيكول. حنا بصراحة عندنا الحريفي هو رقم واحد، لان كاينه واحد السلسلة، كاين الحريفي كاين ال produit، ولكن الا ما كانش الحريفي يعني مأطر مزيان بحال اللي قال السي يونس، يعني خصنا نعمل واحد développement للحريفيه باش يرقاو، لان الخدمة دابا تطورات، ماشي بحال شحال هادي. الخدمة ديال شحال هادي ماشي هي ديال دابا. الزليج تطور، المواد ديال البناء عاوتاني هي عرفت واحد التطور، يعني ال niveau بحال اللي على شوية. كذلك بالنسبة للحريفي حتى هو خصو يعلي ال niveau شوية، لان دابا بالنسبة les clients اللي كنخدموا معاهم يعني ولاو الناس واعيين، كيدخلوا كيشوفوا في الفيسبوك، كيشوفوا الزليج كيفاش كيتخدم، طرق جديدة، ال matériel كذا. يعني الحريفيه مزيان يعليو شوية ال niveau. الحريفي خصو يكون bien équipé، يعني يكون عنده ال matériel ديالو، وبحال اللي قال السي فريد، يعني خصو يكون هو في الاصل فنان، لان الحرفة ديال الزليج راه هي فن قبل ما تكون عمل، فهي فن. هذا اللي كيفرق ما بين حريفي وحريفي واحد اخر. واحد الكلمة اللي قالها السي يونس اللي ممثل معنا في شركة مورتيكول، الحريفي يضعف، العكس يمكن واحد النسبة قليله، ولكن صراحة كنتحك انا مع حريفيه صراحة كاين على le niveau، كاين حريفيه زعما تبارك الله عليهم، ال niveau ديالهم عالي، تطوروا مشاو مع الوقت، بداو كيفتشوا على المعلومة، كيعليو ال niveau ديال الخدمة ديالهم. يمكن كاينه واحد الفئة صغيرة يعني اللي باقي عندها هذه المشاكل. هذا هو الهدف ديالنا باش نتساعدوا مع بعضياتنا. الحرفيين اللي niveau ديالهم عالي اطروا هذوك الشباب اللي عاد يلاه بادين في الحرفة باش نطوروا هذا القطاع ان شاء الله. والاخير كنشكروا الشركة ديال جيت مات، كنتمناو لهم ان شاء الله التوفيق في العمل ديالهم، في التجارة ديالهم، الله يبارك لهم. وشركه مورتيكول بحال اللي قلت لكم كتهتم بالحريفيه. شكرا لهذا الجمع هذا الهرم ديال المعلميه اللي كاينين هنايا معنا، شكرا جزيلا. المدير ديال المدرسة يستاهل كل خير. وكذلك بغيت نوصل واحد ال message لخوتي الحرفيين، انه الجانب الحقوقي راه ما كنهضروش عليه. اللي بغيت نوصل للاخوان ديالي، وتنعتذر من الجميع على التدخل هذا. كل 34 سنة ديال المهنة، متواضعة كباقي الاخوان، تنقلبوا على الخبيزه للوليدات التغرات ديالنا حلال طيبان وراسنا مرفوع، واللي قسم الله هي اللي كاينه. كما قالوا بعض الاخوان في المداخلات ديالهم، كاينين بعض الصناع اللي مطيحين ال niveau، وكاينين الصناع كاينين، والحمد لله راكم شرفتوا الصانع. هاد المجموعة راه مشرفة المغرب كامل، والناس ديال المدرسة، واللي داز من المدرسة، واللي حضر للتكاوين، واللي حضر اللقاءات، انه بالحضور ديالو عنده واحد نقطة حب للاخوة ديالو ديال الصناع، ونقطة حب ديال ال domaine ديالو اللي عايش به. هنا اللي بغيت نوصل الاخوان انه لابد اعاده النظر في الجانب الحقوقي. راه كيعطي، يوصيه مول الدار ولا ما يوصيش، ولا داكشي اللي عنده راه غادي يعطيه. ولكن اللي تيقلب على المادة واخا تجيب ليه ميريكان، راه غرضه هو غير المادة. زعما تيقولوا ميريكان هي ال top، فهمتي؟ تنعتذر على المداخلة المتواضعة، وانا ما بين خوتي، واسمح لي خديت الكلمة بدون اذن. وصراحة الخوت، صراحة تنقولوا القلب، اسمح لي سي جواد وشكرا لكم، ما فيها باس في هذا. والسي فريدة هو حتى عاوتاني نديروا عاوتاني اشهار ونرجعوا. تحية لكم. سي عمار ما بقيناش يتامى، لا ما كاينش. تبارك الله على سي عمار، بحرقه كيهضر سي عمار على الحرفة وكيهضر بزاف على القانون. بسم الله غادي نقدموا واحد اخر من هنا حتى هو من عند المكان، سيدي محمد الصبار. لي محمد الصبار. سيدي محمد الصبار كتعرفوا غني عن التعريف، رجل معقول الله عمرها سلعه. انا كنقول وكنعرف شنو اللي كنقول بالحقيقة، رجل معقول وتعاملت مع السيد هذا الله يعمرها دار صراحة. من مدينة اسفي. تبارك الله على الناس ديال العبده، الناس ديال الحمر الله يكثر خيرهم. تبارك الله على الناس ديال اسفي. ها هو سيدي بسم الله. بسم الله. شكرا سي فريد. تحية للاخوان. معكم محمد الصبار من مدينة اسفي. سمحوا لي انا ما مولفش نهضر في الميكرو، عقلوا عليا وصافي. في المدرسة، في المدرسة كنكونوا متذوقين شي شوية. كنشكروا هاد الناس اللي جمعونا، هاد الناس ديال مورتيكول. صراحة دوزنا تكوينات بزاف بالنسبة للشركات اخرين، ولكن صراحة كنقولها دائما، ماشي غير هنا، كنقولها في المدرسة، كنقولها في groupes اخرين. صراحة احسن شركة بالنسبة للحريفيه الصناعية ديال المغرب بصفة عامة هي الشركة ديال مورتيكول، اللي هي كتقدم واحد المنتوج مزيان، وحتى الناس اللي خدامين فيها كيوصلوا المعلومة بطريقة اللي هي صحيحه. والدليل على هادشي هو فريد دابا كيتواصل مع الاخوان، وتقريبا راه والسي عبد العزيز، عبد العزيز، السي عبد العزيز تا هو تبارك الله، تا هو راه دائما معنا في المدرسة، كيعطينا كيأثرنا وكيعطينا سميت المعلومات. الحمد لله كان في اي حاجة وحنا فيها كنعيطوا لهم كيعطونا معلومات. صراحة هي produit ديالها مزيان، وكنشكر الشركة ديال جيت مارت هي على الاستضافة ديالها. واخا راه انا هو الوحيد اللي جيت من اسفي، ولكن ما فيها عندكم اسفي راه بحكم قريبه لمراكش، ولكن هنا راه قلب على القلب، هنا الدنيا هاني ما كاين حتى شي مشكل. غير الشهر هذه باش كنتي خدام هنا في مراكش، عيطت لي خاصك السلعة وصيفط، ماشي بزاف كنتي خدام هنا، جيتي كتزاحم مع الناس ديال مراكش. اخوتي الله يعمر لي الله العظيم، والله استقبلوني واحد الاستقبال ما عندي ما نقول. الدراري ديال مراكش الله يعمرها، الناس زعما في المستوى، ريحنا معاهم واستقبلونا وتهلاو فينا. الله يعمر لهم الدار، وكنشكروا السي فريد. الله يعمر لهم الدار، راك صوبتي لهم الخدمة ديالهم، راك خدمتي لهم وقاديتي الخدمه، هادشي علاش الله يعمرها دار. الله يحفظك. وكنشكروا الناس ديال المدرسه، مدرسه الحرفيين، راه جامعه واحد تقريبا واحد 300 ديال البشر، ولكن الناس الصناعية اللي معروفين راه تقريبا في هذه المدرسة اللي معروفين دائما كيهضروا يعني كيتفاعلوا تقريبا واحد 200 تقريبا هكاك ولا 100 ولا 150، هادو كيتفاعلوا يوميا، الاخرين كيكونوا ما كيهضروش، ولكن المهم راه معلومة كتوصل. كيتصنتوا كيما قال اخ اسماعيل. ايوا المهم انا نعرفكم على راسي، انا راه محمد الصبار مدينة اسفي، عضو الجمعية ديال الحرفيين في مدينة اسفي، وكنشكروا الاخوان كاملين ومسيره موفقة، وكنشكروا الشركة ديال جيتمات على راسها السي دريس والاخوان اللي معاه، وشكرا السي طه والسي فريد السي عبد العزيز والسي مبارك ومدير الشركة والاخوان كاملين، وتحياتي لكم بلا ما نطول عليكم الاخوان. تبارك الله على سيدي محمد الصبار، الله يحفظك، الله يجازيك بخير. السي مبارك اول مرة السي مبارك بغى يهضر مع الاخوان، تبارك الله عليكم. شوف القيمة ديال المدير، ولكن كاين التواضع وكاين الامور عادية، حنا مع بعضياتنا هادشي اللي تامي ما كاين حتى شي فرق، خونا صاحبنا ما عندناش اشكال، حنا ما كنعتبروش، ودائما كيسقسي على الدراري، وكليتي انت، تعشيتي انت، بدتي انت، ارتاحيتي انت، وحنا غاديين في الطريق، حنا غاديين في الطريق وكيبقى يسقسي علينا، ها فين وصلتي انت، كيف وصلتي مزيان، بعدا ياك ما عييتي، ياك ما ارتاحيتي، ولا عييتي دوز شي بلاصة تنعس، سير للاوتيل، سير تنعس، سير ترتاح. تبارك الله على السي مبارك، الله يعطيه الصحة. السلام عليكم. انا بدوري ان شاء الله كنشكر شركة جيتمات اللي عرضتنا وشاركنا مع هذا الفرح، وحتى نتوما كنشكركم بزاف هاد الاهرام ديال المعلميه تبارك الله اللي حضروا معنا، كنشكركم بزاف حضرتوا مع هاد الناس هادو في هاد الافتتاح، ودوركم وجيتوا وسافرتوا وعانيتوا، الله يكبر بكم بزاف، حضرتوا شاركنا هاد الناس هادو في هاد الافتتاح ديالهم، الله يبارك ليهم. كنشكر الشركة جيتمات اللي عطاتنا هاد الفرصة نتلاقاو مجددا ونتعرفوا مع بعضنا وصيرة الرحيم. كنشكروا على راس الطاقم ديال جيتمات société جيتمات السي دريس اعرب، وكنشكركم كاملين الحرفيين تبارك الله، الاهرام تبارك الله، الله يحفظكم على هذا الحضور، وكنشكر طاقم مورتيكول تا هو اللي حضر، والله يحفظكم وشكرا جزيلا بزاف. وتبارك الله راه الاهرام المعلميه راه الخير تبارك الله، انايا غير الرؤساء تبارك الله، غير واحد كيحنت واحد تبارك الله، الله يحفظكم تبارك الله عليكم بزاف، والله الا كنعتزوا بكم وكنفتخروا بكم بزاف، والله الله يرضى عليكم، الله يحفظكم بزاف. السي عبد الغني، السي عبد الغني، سولت مزيق، سولت مزيق، سولت عرب، سولت عرب، اللي بغيت اللي عجبك، ها سولت خاص عرب، سولت مزيق الا بغيت، سولت عرب، اللي بغيت، اللي بغيت، اللي جات على خاطرك، حنا ما كاينش فرق بين هذا ولا بين هذا. عندي الشلحه فيها التيكواندو. مرحبا. تنضرب الكلمات تتسمع غير ما كاين غير يا. مرحبا تبارك الله على السي عبد الغني، قدم راسك السي عبد الغني وتهضر باش ما بغيتي بالدارجة باش ما عجبك. مرحبا. السلام عليكم. السلام. بلاتي نطلع شوية كان قصير. السلام عليكم، معكم عبد الغني خشني مدينة خنيفره. اش غادي نقول لكم؟ تبارك الله على السي عبد الغني. الله يحفظكم. اول شكر ان شاء الله اللي بغيت نشكر انايا، باغي نشكر مدرسه الحرفيين النقد والاستفادة اللي هي الام والاب الروحي ديال هذا الشيء اللي حنا فيه دابا ان شاء الله. وتنبغي نشكر كاع الجمعيات اللي عندها غيره على الحرفي بصفة عامة، وتنبغي نشكر جيتمات ومورتيكول اللي داروا ليد فليد وجمعونا هنا. وغادي نرجع لواحد الكلمة قالها السي فريد قبيلة، قال الجيتمات ردي البال، خلعني شي شوية، ولكن ملي شفت مورتيكول مع جيتمات ما بقيتش خايف. يعني جيتماط درت دوك الرويض ديال ال train في السكة الصحيحة، يعني قال لك دوك السكة ما عرفتش نسميهم les rails، وهي مورتيكول وال train هو جيتماط، غادي يبقى غادي ان شاء الله حتى يعمم المغرب من طنجه حتى للقويره. وتنشكر هاد الحرفيين اللي فيهم 30 واحد تبارك الله اللي مثلوا المغرب من طنجه حتى للقويره. وتنشكر الناس ديال البهجة راهم مبهجين تبارك الله، ما عرفتوش وجدوا لنا شي طنجيه ولا والو. واش كاينه شي طنجيه ولا والو؟ ايوا هكاك. وتنشكر الاخوان ديال الدار البيضاء الكبرى على المجهودات الكبيرة اللي تيديروها من اجل هاد الحرفي يتفورما ويولي في واحد المستوى ما شاء الله. وما عنديش شك في هاد الاخوان هادو انهم ما شاء الله راهم في واحد المستوى وراهم في واحد الطريق الصحيح. غير واحد الكلمة نوجهها لخوتي انهم يهزوا شوية ال niveau، يهزوا شوية الثمن، راه ما بقاش داكشي اللي كان، راه تزاد السكر وتزاد الزيت، حتى حنا غادي نزيدوا في المترو. وتبارك الله عليكم والله يحفظكم. حنا كنتكلموا يمكن نشربوا كوبجدتين ناكلوا حليوات، مرحبا اتيونا، وحنا خدامين وكنتكلموا وكنهضروا مع الاخوان باش نربحوا شوية الوقت، باش ان شاء الله بحول الله توصل الجوج نسمحوا نخلوا الاخوان عاوتاني المجال يتكلموا على مواضيع اخرى ويتكلموا على مسائل اخرى كتهمهم ان شاء الله بحول الله. تفضل سي منير، انا كنعرفك شخصيا وبغيتك تعرف هاد الاخوان، كاين اللي ما كيعرفكش عرفهم وعرفهم شنو المدينة والمهنه ديالك شنو كتعمل، واش قباص واش نجار. تبارك الله على سيدي. ولكن شوف الله يرحم الوالدين، شوف هذا التسجيل اللي غادي تسجلو صيفطوه لابو سلطان، راه ساعة ساعة كيتحقر لي على شيخ السيراميك، الله يرحم الوالدين. المنظمة منهم جيتماط الطاقم ديالو والاخوان ديال المدرسة الحرفيين. وش غنقول لكم، خليتوني ما نقول داكشي اللي بغيت نقول كاع قلتوه. وتنشكر من ال traiteur، من كاع الناس اللي معنا هنا هنا، كنشكر كلشي. زين صراحة المدرسة الحرفيين باش نفعتنا بعد انا 24 سنة ديال الحرفة ديالي ضربتها ليا في ال zéro. سكت كاع ديك السنين ديال الحرفة ديالي اللي تعلمته اكثر تعلمته في هاد 4 سنين الاخرانية اللي دخلت للمجموعة معكم. كاينه كما تنقولوا الصناعة ما كتبقاش بالمدة، كتبقاش بالمعرفة، حيت الوقت كتطور. هذاك الشيء كنعرفوه 20 سنة هذه ولا 24 سنة هذه اللي عرفتو مشى كله، كتسمى الصناعة التقليدية، الرملة السيما الرملة، هادشي اللي كنا كنعرفوه. دابا ولاو عندنا الفونطوزات، ولا عندنا زليج كبير، ولا هادشي. هاد الخرجه هادي القيمة ديالها اللي كنعرفوها الحمد لله، باش كلفنا روسنا كلكم سمحتوا في الخدمة ديالكم وجيتوا بالاخص يوم السبت. يعني عرفتوا هاد الخرجه هادي من الضروريات، ولات حتى هي خدمة، ما بقاش خرجه، ولات خدمة. يعني الاخوان انا بدوري مؤخرا كنخرج معكم تقريبا من قنيطره انا وشي جوج ديال الناس ولا ثلاثة. حاليا ان شاء الله راه نشأنا واحد الجمعية تما في فيسبوك وتنصور فيه، الله يجي المسؤولين يسربيونا يخرجوها على الوجود، وان شاء الله غادي نعرضوا على الاخوان جمعية ديال مورتيكول والناس نقربوا من الحرفيين الاخرين اللي ما كيستوعبوش هذه الفكرة ديال حنايا كنخرجوا ندوروا نتساراو وعندنا ما يدار. يعني حنا خدينا هاد الخرجات من الضروريات، حنا يلاه خدينا المعلومات في اكادير وخديناها في التكوين وخدينا الدبلومات ديالنا، ولكن دابا جينا حيت ضروري خصنا نخرجوا باش نكملوا على البرنامج اللي حنا غاديين فيه، والحمد لله راه النتيجة راه باينة مزيانه وتبارك الله عليكم، الله يجازيكم بخير. خوتنا الحرفيين نهار سعيد، انا جد سعيد بكم وتبارك الله. يعني باش تجمع هاد الاهرامات ديال الناس الحرفيين على الصعيد الوطني راه ماشي سهل، وباش هاد الحرفيين ماشي يضيعوا الوقت ديالهم، جاو لعندنا ولبوا النداء ديال السي دريس وديال مورتيكول وجاو من مسافات بعيدة. مرحبا بكم، ومورتيكول هي الدار ديالكم الاولى، ودائما تترحب بجميع الحرفيين، وحنا دائما معكم في تواصل دائم، وتنوفروا لكم جميع المستلزمات العمل، وتنوفروا لكم الراحة ديالكم. شركة مورتيكول دائما تتسهر الحمد لله على ان توضع بين يديكم منتوجات في المستوى. وكل كولا يعني المناسبة في المكان المناسب. الحمد لله دابا ما تبقاوش تشكاو في العمل ديالكم من المشاكل اللي تطيحوا فيها، ولكن الحمد لله حنا دائما معكم في التواصل، والمنتوجات ديالنا خير دليل انكم يعني خدمتوا بها وتتعرفوا القيمة ديالها. لا داعي باش نبقاو نشرحوا لكم هذه الكولا علاش صالحه. كل الكولات راه عندنا اصناف كثيرة تقريبا ما يزيد عن 15 نوع، وكل نوع يعني فاش صالح. وما الان ما غاديش تبقاو تشكاو من ديك الزليج اللي تيطيح لكم، ولا ان la piscine تيخرجكم الماء، ولا مشكل الكبير مثلا شي زليج قديم وتبقاو تهرسوا فيه وديروا زليج اخر. دابا درنا لكم كولا اللي غتسهل عليكم المأموريه ديال الخدمة. الحمد لله بكم انتم هما الوجه الحقيقي ديال المنتوج، راه بكم ما يمكنش مورتيكول تقدم للامام، راه انتم هما الدعامه الاساسية لشركة مورتيكول، وبكم الحمد لله تنزيدوا. نتمنوا ان شاء الله تكون هذا اللقاء كبقية اللقاءات اللي تلاقينا بكم، نكون دائما حنايا كما قال الاخ ديك العجلة ديال القطار، ودائما حنا دائما مستمرين معكم وفي تواصل دائم ومستمر. والحمد لله راه بكم تنخدموا وبكم تنزيدوا القدام وبكم تنبنوا ان شاء الله المغرب المستقبل. الله يطلب لكم التوفيق والنجاح ومسيره موفقة في العمل ديالكم، والله يسر لكم الامور جميعا، ونحن دائما مع لكم على يعني المعلم كنقلبوا دائما نسهروا على الراحة ديالو، ما بغيناش نعطوهم منتوجات. كاين بعض المنتوجات اللي كيمشي بعد المعلم ما عندوش الفكرة وكيمشي كيهرس الزليج باش يصوب زليج اخر. كاينه كولا، كاين produit ات ديال زليج فوق زليج. الناس اللي كتخدم كاين بعض الحريفيه كيف ما اتفقنا قبل، انا قلتها لكم ولكن ما بغيتش ندخل في تفاصيل باش ما نضيعوش بزاف الوقت. من بين التفاصيل اللي بغيت نتكلم عليها كاينين الناس اللي كيتيقوا في الكولا بيضاء وكيمشي كيخدمها ال compacto. راه ميز شنو ال compacto، راه ال compacto راه خصك تميزو نهار اللي تحفظ وتدخل راسه. الحريفي كيتيق في الكولا بيضاء وكيبغي يخدمها مع ال compacto وما كتشربلوش، هذا مشكل. كاين بعض الكولات اللي كنخدموا في اماكن كيكونوا مغلوقين ما فيهمش تهوية وما كيشربوش. الكولا راه مخدومة بطريقة مستحيل تشرب الكولا على يومين 3 ايام تقدر تشرب له الكولا. كتقلب كتلقى السلعة فحال الهند، هذيك الساعات كيتيق فيها. كاين الناس اللي ما كيتيقوش فيها، وكاينين اخطاء كيديروها المعلمين. مؤخرا خطا داروا واحد السيد مورتيفيكس gris كيلصق بها ال compacto وكيفزقو، كيحشيه في الماء وكيفزقو. شوف حنا ماشي كلشي اللي كيهز الملاسه كنقولوا حريفي، راه كيهز الملاسه الله يكون في العون. كاين اللي كيقلب على الخبز لولادو، خصو يجيب الخبيز لولادو باي طريقه، ما عندوش مشكل. وراكم كتعرفوا كاملين راه كاين الحريفي وكاين الدباز. كاين الدباز، كاين معلم بناي كيخدم في بناي تيبني الياجور، ولكن كيطمع في الزليج. ملي كيجيب له مول الدار الزليج كيقول له انا نخدم لك الزليج، ونهار اللي كيجيب له ال compacto ما يعرفش كيفاش يتعامل معاه. خويا فريد، هذا اللي تيدير هذا المشكل، هذا هو من هذوك الناس اللي تيقول لك انتم راه ملي كتقول لي يلاه كاين واحد التكوين ديال الكولا ولا ديال ذاك، كيقول لك حتى اش غنمشي ندير، انا نمشي نضيع وقتي. بصح عندك الحق، هو راه خصو ياخذ معلومات، ماشي غير يجي الكولا اي خنشه ديال الكولا يجي حل يبدا يخدم بها، خصو يشوف la fiche technique ديال الكولا، يشوف هذا التناسق ديال الجيتمات، التناسق ديال المورتيكول اللي الناس قربات عندنا. وهذه نقطة كنوه بها لهاد الناس الله يجازيهم بخير، راه كبروا بينا وكبروا بالحريفي على الصعيد الوطني. والسي دريس جيتمات اللي حلينا محلو واستقبلنا فيه وقال لنا هذا راه محلكم انتم كحرفيين، ووفر لنا بزاف ديال الحوايج. الاخوان هضروا في ال showroom ديال السي دريس وشافوا راه هاد الناس هادو راه واحد الشركة اللي كتجمع ما بين بزاف ديال les activités، واللهم بارك. الناس راه غاديين في الطريق الصحيح وراه جارينا معاهم ومكبرين بينا، وتنتمناهم الله تعالى يجعل هادشي في الميزان الحسنات ديالهم. والناس ديال الجيتمات على راسهم السي طه والسي مبارك والسي يونس والسي عبد العزيز، راه هاد الناس هادو راه اقسم بالله الا دخلوا معنا لدرجة ولينا معاهم اكثر من العائلة. كتبغي تهضر كانك كتسول خوك في الدار، عندي المشكل الفلاني الفلاني كيتطرق معاك ليه من A حتى Z، عندي مشكل في chantier بالزربه، عيطتي على السي فريد automatiquement كيتكونيكتا معاك، عيطتي على السي عبد العزيز وكذلك. الله يجازيكم بخير والله يرحم لكم الوالدين. راه واخا نهضروا حتى نعياو راه ما غاديش نوفيو لكم حتى 1% من هادشي اللي كديروا على قبلنا. والجمعيات اللي اللي قدروا انهم يديروا لنا هذا ال contact مع هاد الشركات ومع هاد الناس هادو اللي كيسهروا وكيبذلوا مجهودات جبارة باش حنا نتلاقاو اليوم ويجيو الناس من كاع المدن وهما فرحانين. راه ما غاديش يجي شي واحد يشد الكار ولا الناس يشدوا الطيارة لاكادير لو كان ما عارفينش كاينين خوتهم تما اللي غيحطوهم فوق الراس. انا ما شدتش الطريق الا ما عرفت كيتسناني واحد الانسان اللي كيبغيني. راه هاد الشركة هادي ديال مورتيكول والله تعالى شاهد على ما اقول، راه بدون مجاملة بدون تملق هاد الناس هادو راه كبروا بينا، وما جزاء الاحسان الا الاحسان. اللي كبر بينا راه خاصنا نكبروا بها الاخوة، الله يجزيكم بخير. الشانطيات ديالنا نحاولوا نبينوا بهم وبوجهنا احمر. هاد الناس هادو اللي كبروا بينا راه ما كاينش حد اللي كيعيط علينا وكيدير لينا هاد الشيء هذا كامل، راه ما تنتسالوهمش هاد الشيء، راه سلعتهم راه غتباع بينا ولا بينا ولا بلا بينا. السي عبد الغني نطلعوا القيمة ديال اليد ديالنا، اللي كيعطي من يديه شي حاجة اللي تستاهل يطلب الثمن اللي يستاهل، واللي مشى عند الناس وما عرفش شي معلومة راه ماشي عبره. كنا كنتعلموا نسولوا خوتنا في المدرسة، نسولوا الناس اللي تيأطرونا. هذا السي عادل الله يجازيه بخير راه دار لنا اكاديمية وعطينا معلومات ودير مجهودات جبارة يعني. والناس الجمعية ديال الدار البيضاء والجمعية ديال فاس، وحنا دابا في صدد تكوين الجمعية ديال مراكش ان شاء الله تعالى في القريب. وتنتمناو من الله تعالى هاد الجمعيات يكونوا فيها الخير على الحريفي في جميع المدن، لحقاش هاد الشيء راه يعني كان خاصنا بزاف، وكنا في امس حاجة لهاد المبادرات ولهاد الجمعيات هادو اللي كيحملوا غيره وحرقه على الصناعة. الله يجزيكم بخير الاخوان، سامحوني الا طولت عليكم، نتمنى من الله نكون خفيف الظل عليكم، وتحية متبادلة للجميع. والله العظيم الا اخوكم الحريفي يحبكم في الله جميعا، وراه والله الا بواحد المحبة راه تفرقنا مع الناس في اكادير، واقسم بربك مشينا فرحانين وجينا فرحانين، وهذا يحسب لكم لا جيتمات ولا مورتيكول. وما نساوش من هذا المنبر هذا السي عبد الرحيم دوزاني اللي حتى هو كبر بينا وجا حضر معنا، وكنقدموا الشكر لكاع الناس اللي تيحملوا الهم ديال الحريفي من طنجه للقويره، وشكرا جزيلا. شكرا عبد المجيد. شكرا الحضور الكريم، شكرا الاخوان، وتنشكر الاخ مجيد، تنشكر الاخ مجيد اللي ضيفنا. والله لا هضر ضروري غادي يقول تا هو شي كلمة. تنشكر الاخ مجيد اللي ضيفنا، كما قال في المداخلة ديالو عندنا خوت وحباب الحمد لله فين ما مشينا. وتنشكر الناس د مراكش كاملين، وكنشكر الناس د العيون كذلك، الجمعية ما عطيناهمش شي كلمة في حقهم، تنشكرهم من هذا المنبر. تنشكر الاخوان ديال الدار البيضاء اللي ان شاء الله بحول الله مدينة خنيفره غادي تمثل واحد الفرع ديال الاكاديمية او جمعية الدار البيضاء الكبرى ان شاء الله. مورا رمضان ان شاء الله غادي نشتغلوا على هذا الشيء، والاخوان ديالنا غادي يتعاونوا معنا باش نديروا واحد الفرع مدينة خنيفره، واحد الشهادة في حق المنتوج ديال مورتيكول. انه درت واحد الخطا في ال chantier، عندي واحد ال couloir الدورة ديال الفيلا، والحرف ديال داك ال couloir فيه الرخام وزليجه ديال 120 على 60 وحده قدام وحده، ولكن ديك 45 الزليج مقطوع 45، ولكن الرخام درت على اليسر. قال لك مول الدار اش هادشي يا استاذ، الخيط خصو يمشي نيشان. كما قال السي فريد في الشروحات ديالو، غدا جيت نحيد داكشي، قال لك حيد غنعاود اش غدير؟ جيت حيت نلقى الكولا بحال عاد خلطتها. وانا انتقن من الافكار اللي كنا نلقاوها في التكاوين، يعني من مور داكشي قلت ويلي، لا قلت ويلي كيفاش من البارح هي مازال خضراني مازال ما تحركاتش، ولكن من ما حدي خدام في ال chantier وانا مراقب داك البلاصة، يعني تبارك الله ولات صراحة غادي ندير بدون مجاملة بدون افتخار بدون حتى شي حاجة كاع، فهمتي؟ حنا صناع راه ما يجيش شي واحد يضحك علينا. انا بعدا الى جاني الزبون ولا الشركة ولا شي واحد اللي غنتعامل معاه جاني بالتي هي احسن انا معاه، بغى القوالب بغى المعقول كلشي كاين. هذا هو الصانع المحترف، تيكون عارف كلشي، ولكن ما كان تنخليو ال trafic على جهة اخرى، وكنحاولوا نكونوا بواحد الصورة مشرفة. الحمد لله في بلادي راسي مرفوع الحمد لله بدون افتخار، نفضل المدرسة ونفضل الاخوان بالارشادات ديالهم، تقوت الشخصية المهنية ديالي، ونعرف كيفاش نتعامل بالمواد باش نخدموا، وال matériel اكتشفنا matériel اللي ما كانش على البال. واللهم لك الحمد. هذا من فضل الله ومن فضل الاخوان ديالنا اللي عندهم غير على القطاع والغير على الاخوان ديالهم. وكما قلنا الجانب الحقوقي راه لابد خصنا نشتغلوا عليه جميع. مثلا كفكرة، وقال السي فريد هذا لقينا المنصة فين نعطيو شوية لخوتنا، خصنا نبداو مثلا كل واحد من الموقع ديالو. مثلا حنا في مراكش خصنا نشوفوا داك الامين اللي كيمثل المهنة واش قايم بالدور ديالو، الا بغينا نوصلوا للتنظيم والتقنين ديال القطاع خصنا نشوفوا داك الامين واش قايم بالدور ديالو، واش عنده نواب. هذا فيما يهم امين راه اي مهنة عندها امين، ولكن خصنا نبادروا ونشوفوا هذا الامين واش يقوم بالدور ديالو. النقطة الثانية، ما فيها باس نديروا جمعية، ولا درنا جمعية راه بحال قلتي رفعنا شوية ال niveau باش انه نحافظوا على القطاع ديالنا ويكون عندنا حق باش ندافعوا على الحقوق ديالنا وعلى الحقوق القطاع ديالنا. ملي تكون جمعية تيكون عندنا حق المشاركة، حق المطالبة، وللحديث بقية. وشكرا لكم. والسي فريد هو. تبارك الله عليكم، الله يكثر خيركم. انا خليت بالعاني هربت على السي عمار وخليته ياخذ راحته وياخذ حريته باش يتكلم معكم ويوصل لكم داكشي اللي في قلبه. ما كانش حتى الاخوان كاع اللي كينوضوا هنايا حتى هما يقولوا داكشي اللي في قلبهم بعفويه بطلاقه. خذ راحتك، مرحبا. الاخوان كما كتعرفوا حنا قمنا بواحد الدورات في المغرب تقريبا كامل من طنجه الى العيون، وعندنا حكايات وعندنا سجنا علاقات كثيرة مع المعلميه، وحاولنا وافتخر لاني انت من هذه الشركة، لان عندها الشعار الاساسي هو الاستدامة. هذه هي اللغة اللي كاينه في العصر دابا، هو الكلمة الاستدامة. الاستدامة في شكلنا حنايا حاولنا ما امكن في كل لقاء نحاولوا مثلا نمنحوا واحد الجزء من واحد بعض الالات ديال الماكينة ديال الزليج، حاولنا نوزعوا واحد المقدار كثير جدا بالنسبة، واذا جيتي تحسب راه واحد المقدار كبير جدا كمساعده للمعلميه. زيادة على ذلك بعض الادوات الصغيرة تقريبا لجميع المعلميه. اذا هذا هو الشعار، وافتخر باني انتمي لهذه الشركة لانها حاولت ما امكن ان تشتغل ما يسمى بالاستدامه، فهمتي، باش يحاول هذه المسيرة هذه تتكمل بتوفيق ان شاء الله. وشكرا، بارك الله فيكم. تبارك الله عليكم. قدمنا لكم الاخوان الحريفيه وقدمنا لكم الاطقم ديال مورتيكول. باقي لنا بعض الاخوان بعد نرجعوا عندهم ديال الحريفيه ان شاء الله بحول الله. باقي بعض الاخوان اللي غادي نمشيو نجيبوهم ونجروهم وننتزعوهم من الكرسي، نوضوهم نجيو لعندنا لان ما بغاوش ينوضوا من بعد.